بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله راح نشرح محاضرة الفولفر ديزيز. المحاضرة شوية طويلة لكنها مرة سهلة، وفي بعض الأشياء لازم نفهمها عشان نقدر نمشي بسلاسة في المحاضرة. تمام، بسم الله. أول حاجة راح أتكلم عن الكارديك سايكل بشكل مختصر عشان نقدر نفهم الميرمرز، الهارت ساوند والميرمرز والنورمال ستراكشر حق الفالف، وبنتكلم عن two types of the valve والabnormalities اللي تصير فيهم وsome examples. تمام. simply الكارديك سايكل تتكون من الحاجات اللي أخذناهم بالثانوي: انقباض وانبساط. هذا كان أول، بس الحين طورنا. الانقباض نسميه systole، وهي المرحلة اللي يصير فيها الكونتراكشنز ونضخ الدم إلى الجسم. الدايستول اللي هي المرحلة اللي يصير فيها filling حق الفنتريكلز وتقعد تمتلي بالدم. تمام. عندنا systole diastole. طيب الهارت ساوند عندنا ويش؟ عندنا لب ودب. اللب اللي هي S when first sound طالع لي من وين؟ طالع لي من ال closure of the AV valve. منهم ال AV valve؟ اللي هو عند ال atrioventricular valve اللي هو الميترال والترايكاسبيد. عشان ما ننساهم، الميترال راح يكون جهة اليسار في ال left side of the heart، والترايكاسبيد موجود بجهة اليمين حق القلب. طيب كيف أحفظهم؟ tricuspid and the right side try to be right, so tricuspid. تمام. الساوند الثاني اللي هو الدب طالع لي من ال closure of the aortic and pulmonary valve. طبيعيا إذا جا الفالف ينفتح ما يطلع صوت، إذا طلع في abnormalities ونتكلم عنها إن شاء الله بال following slide. تمام. بس على السريع مر علينا أكثر من مرة الكارديك سايكل، ما راح أتطرق له الحين، بعدين لما نعرف الديسندو والكريسندو. بس في حاجة مرة مهم نعرفها اللي يهمني في هذا الفيجر: الventricular pressure والatrial pressure والaortic pressure والclosure of the AV valve والclosure of the aortic valve. تمام، عشان أعرف الساوند متى راح يطلعوا. انزين، نجي للميرمرز. احنا تكلمنا عن الساوند، قلنا S1 S2 لب and دب. الساوند حق الهارت ممكن لب دب تك تك هالشكل، يعني كنا صوت كطقطقة. الميرمرز لا، الميرمرز راح تكون شش هالشكل. الميرمرز متى راح اسمعها؟ طبيعية لما البلد قاعد يمشي في الجسم ما راح اسمع له صوت، يعني يمشي بكل هدوء laminar flow. متى ما صار عندي turbulent blood flow، في هذه الحالة البلد قاعد يمشي بشكل مرة فوضوي وقاعد يزعجني، فأنا قاعد أسمع ميرمرز في هذه الحالة. تمام. كيف أحدد هذا الشيء؟ في عندنا رقم أسميه rain loads، هذا النمبر. زين، في عندنا أكثر من factors يعتمد عليهم. يعتمد على ال P which is the density of the flow، يعتمد على ال velocity of the flow which is سرعة الفلويد، والdiameter والviscosity اللي هي اللزوجة. تمام. هذه الفاكتورز هي اللي راح تحدد لي هذا النمبر، وراح يحدد لي blood flow. متى ما صار عندي increasing أو decreasing في هذا الفاكتورز راح أبدأ أسمع murmur. مثلا في عندنا الميكانيزم اوف murmur متى راح تصير؟ متى ما أني زودت البلد velocity. مثلا تخيل أن أنا عندي تيار ماء يجري، لو كان يجري يعني بشكل مرة هدوء ما راح أسمع له صوت، بس لو كان يعني مرة كان شلال الفيلوسيتي حقه مرة سريعة، بالتالي راح أبدأ أسمع صوت شش. تمام. فمتى ما زادت عندي الفيلوسيتي اوف ذا بلد راح أبدأ أسمع murmur. متى تزيد الفيلوسيتي؟ مثلا إذا كان عندي، نتخيل عندنا هوز، تمام، وأنا قاعدة أضغط على الهوز بشكل مرة قوي، بالتالي قاعدة أزيد السرعة حق سرعة جريان الدم، وسويت narrowing حق الستركتشر. فمتى ما صار عندي narrowing في الستركتشر، بالتالي راح أزيد الفيلوسيتي اوف ذا بلد، بالتالي راح يصير عندي murmur. نفس الحالة لما يصير عندي stenosis في الفالف، عشان كذا راح أسمع murmur. أول حالة قلنا increasing velocity اللي هي عندي سرعة الدم. الحالة الثانية decreasing viscosity اللي هي لزوجة الدم. متى تصير عندي الفيسكوسيتي قليلة؟ إذا كان عندي أنيميا. انزين، نجي الحين diameter مرة مهم. متى ما صار عندي decreasing في diameter، سواء كان عندي valve، سواء كان عندي blood vessels or الorifice، في هذه الحالة راح أبدأ أسمع murmur. طيب متى؟ في valvular stenosis or aortic coarctation، في هذه الحالة أبدأ إني أسمع murmur. بعد إذا زي ما قلت increasing velocity و regurgitation بعد راح أسمع murmur. تمام. هذا بالنسبة إلى الميرمرز. في عندنا characteristic، ديل ال7 أشياء مرة مهمة حتى نحن نفهمهم، نقدر نحدد، نقدر نتعرف إن each of which راح يصير عندي في أي valvular disease. أول حاجة عندنا timing، location radiation، shape، pitch، intensity والquality والresponse to maneuver. بنمر على واحدة فيهم على السريع عشان بس نفهم المرمر باختصار. التايمينج، كيف أحدد التايمينج of murmur؟ يعني متى راح أسمع المرمر. لو لاحظت في محاضرة الفالف ديزيز، في كل each of which مثلا عندي الأورتيك stenosis أو الميتال stenosis، المرمر حقهم مثلا أقول
تظهر عند systolic murmur diastolic murmur according to what؟ هذا الشيء. so التايمينج حق المرمر according to the cardiac cycle. واحنا قلنا عن systole diastole. تمام. طبيعيا لما قلت قبل شوي systole عبارة عن closure of the valve ال AV valve، والdiastole وش راح يصير عند الدايستول؟ الفالف ال AV valve مفتوحين. تمام. انزين in between ال S1 وال S2 عندنا ويش؟ عندنا systole. يعني هنا عندنا S1 وهنا عندنا S2، هنا عندنا مرحلة السيستول اللي هي عندي مرحلة انقباض عشان أطلع البلد برا. between ال S2 وال S1 أسميها diastole. ال S2 متى؟ لما يصير عندي closure of the aortic وال pulmonary valve، معناها مسكرين، معناها ال AV valve مفتوحين عشان يعبوا لي الدم داخل الفنتريكل، فهذه أسميها مرحلة الانبساط اللي صاير عندي filling حق الفنتريكل. تمام. الحين اجي للتايمينج. هذا تكلمنا عن النورمال ميكانيزم، جسمي طبيعي، قلبي طبيعي، هالشكل يصير له. نجي للتايمينج لما يكون عندي systolic murmur. systolic murmur متى راح اشوفها؟ اشوفها في الايورتيك والبulmonary stenosis، واشوفها في الميترال والترايكاسبيد regurgitation. يعني امسك الايورتيك، احنا بنتكلم على الايورتيك بما انه اصلا الميترال والايورتيك ديزيز هو الموست كومن، الباقي يصير فيهم وما يصير الا يصير، بس انه most commonly في الايورتيك والميترال. تمام. انزين لو بجي اتكلم عن الايورتيك طبيعيا اثناء السيستول وش راح يصير في الايورتيك؟ المفروض انه يكون مفتوح عشان انه يضخ لي الدم من الفنتريكل الى الايورتا، صح ولا لا؟ فطبيعيا هذا الفالف المفروض يكون مفتوح. متى ما انه في السيستول قام تسكر وعاندني، في هذه الحاله راح اسمع مرمر. فان case of aortic stenosis راح اسمع systolic murmur، صح ولا لا؟ نفس الكلام في البلموناري، هذا بسمي لونر فالف اسميهم ترى، الايورتيك والبلموناري اسمي لونر فالف. متى ما صارت الستينوسيس في ديل الاثنين اللي هو during systole اللي المفروض يكونوا مفتوحين اصلا، راح اسمع مرمر. والعكس صحيح، السيستول المفروض عند الميترال والترايكاسبيد يكونوا مسكرين. ليش؟ عشان ما ابغى يصير لي باك فلو اوف ذا بلد، ابغى البلد يطلع من الفنتريكل يطلع برا الى الايورتا، ما ابغى يرجع على الاتريوم، ان الميترال والترايكاسبيد يفصلوا الاذين عن البطين. فديورينج الانقباض ابغاهم مسكرين عشان البلد ما يروح للاذين. تمام. احنا نتكلم على المرمز في عندنا ويش؟ في عندنا مشاكل، البلد قاعد يعاندني، قاعد يطلع اصوات، معناها الفالف مفتوحين. متى راح يصير مفتوحين؟ in case of mitral regurgitation or tricuspid regurgitation. ففي حالة إذا كان عندي ال AV regurgitation راح أسمع systolic murmur. تمام. هذا بالنسبة للsystolic murmur. طيب الdiastolic murmur العكس صحيح. نمسك الأيورتا during diastole المفروض يكون مسكر. ليش؟ لأنه أصلا قاعد يستلم البطين، قاعد يستلم دم من الأذين، تو الناس قاعد تو يصير فيلينج، ما أبغى أطلع برا لسه، تو الناس. فبالتالي الأيورتيك المفروض إنه يكون مسكر في الدايستول. متى ما إن الأيورتيك فالف صار مفتوح، بالتالي راح أبدأ أسمع systolic murmur diastolic murmur during diastole. هذا الشيء المفروض إنه ما يصير. نجي ال AV valve المفروض during الدايستول مفتوحين عشان to allow the fluid the blood to pump from the atrium إلى الأذين إلى البطين. فطبيعيا المفروض ال AV valve اللي هو الميترال والترايكاسبيد المفروض يكون مفتوحين during diastole. متى ما انهم تسكروا الميترال فالف صار لهم ستينوسيس، راح ابدا اسمع diastolic murmur. تمام. هذا بالنسبه للمرمرز. وفي عندنا continuous murmur اللي اسمعها during systole والdiastole في حاله واحده بس، only one example، اللي هي عندنا البيتنت ductus arteriosus. هذه الحاله الوحيده اللي اسمع فيها continuous murmur. هذا بالنسبه للتايمينج. تمام. نروح للي بعدها اللي هي عندنا اللوكيشن والراديشن. الحين نجي للشيب. الشيب اللي هو عندنا الكريسندو والديكريسندوم يصير عندي during systole، والديسندوم during diastole، واليونيفورم اللي اسميها هولوسيستوليك. ما راح اطول فيهم انا، بس يعني عشان اعرف البيسك يعني من وين طالع لي هذا الشيء الكريسندو والديسندوم. طبعا كيف احدد الشيب حق المرمر؟ describe how المرمر intensity change from the onset الى completion. تمام. هنا عندنا الطبيعي وهنا بعد نفس الشيء الطبيعي. احنا قلت اللي يهمنا ويش؟ يهمنا البريشر حق الليفت فنتريكل، يهمنا البريشر حق الايورتا. طبيعيا الخط الاحمر والاخضر ما بينهم فاصل، هذا المفروض انه يصير طبيعي. نجي لهذا الفيجر. هنا الفيجر فيه وش عندنا؟ فيه عندنا مسافه، عندنا pressure gradient between the left ventricle و between الايورتا. طيب ليش هذا جاني الشيء؟ احنا نعرف اصلا normally طبيعيا وش راح يصير؟ the ventricle is trying to overcome the pressure in the aorta to open the valve. تمام.
متى ما إنه زاد عندي الضغط، هذا هاي مثلا هنا متى ما إنه وصل إلى مثلا 100 يبدأ إن الأيورتيك فيلف، أو مثلا 80 أو 100 هنا المهم يعني overcome the pressure، يبدأ الأيورتيك فيلف ينفتح. هذا طبيعيا. وش راح يصير once the left ventricle reach 80 مثلا مليمتر mercury، الفيلف راح ينفتح وبيبدأ البريشر continue to increasing احنا قاعد نسوي contraction حق الفنتريكل عشان يسوي pumping البلد إلى الأيورتا. أكيد البريشر راح يزداد، أنا عندي وش قاعد أسوي contraction during systole هذا. انزين بعدين خلاص يعني بيتعب لما قاعد يزيد بيصير له decreasing. هذا الوضع الطبيعي. المسافة ما بينهم مرة الأيورتيك بريشر، هذا الخط المتقطع، والفنتريكولار بريشر اللي هو الخط الأحمر، الخط مسافة ما بينهم مرة يعني ما في أصلا بريشر جريدينت. هنا لا، هنا في فرق ما بين الليفت فنتريكل والأيورتا، في عندنا مسافة، هاد اسميها الكريسندو والديسندو. انزين كيف طالع لي هذا الشيء؟ مثلا aortic stenosis وش راح يصير؟ the left ventricle is trying so hard to overcome the pressure حتى انه يفتح الايورتيك فيلف. اصلا الايورتيك فيلف صاير له تضييق، فمو قادر الفنتريكل طبيعيا، يعني الجهد اللي كان يبذله الاول الحين الجهد مضاعف مره، فالبريشر مره عالي في الليفت فنتريكل، تمام، مقارنه عشان يقدر بس انه يتغلب عليه. واحنا عشان كذا انه في الميد سيستوليك pressure gradient is very high. هذا هنا عند الميد سيستول، هنا عند بداية السيستول، هنا عند في وسط السيستول البريشر very high، لأن أصلا الفنتريكل يحاول قد ما يقدر إنه يضخ الدم في مكان أصلا ضيق. فهنا طلع عندنا الكريسندو، بعدين هنا طلع لي الديسندو. هذا المقصود بالكريسندو والديسندو. وين صاير لي هذا الشيء؟ during systole، هنا السيستول، هنا بعدين عندي diastole. so aortic stenosis وش الشيب حق المرمر؟ راح يصير عندك كريسندو ديسندو. وين صايرة؟ في السيستول، التايمينج حقها في السيستول. اللي بعدها هنا عندنا الايورتيك regurgitation، وانا متى راح تصير عند المرمر؟ راح اسمعها during diastole زي ما قلنا قبل شوي، شرحنا التايمينج ومتى راح تكون. في هذه الحالة ال turbulent blood flow is occurring during diastole. هنا عندنا الايورتيك pressure، وهنا عندنا اللي هو اللون الازرق اللي هو حق left ventricle، تمام. so turbulent blood flow occurring during diastole. the pressure gradient between the aorta و between the left ventricle. وش هسه عندي من أصلا عند aortic regurgitation معناها البلد قاعد يرجع من الأيورتا وراح يصير له back movement or backward movement of the blood من الأيورتا إلى left ventricle. وش راح يصير؟ الحين خلاص ما في دم في الأيورتا، يعني قاعد يقل الضغط منه، يعني كأنه هم منزاح. طيب هم منزاح راح لمن؟ راح إلى الفنتريكل. so البريشر gradient هنا صح إنه راح يقل، بس هنا راح يصير عندي regurgitation راح يروح للفنتريكل. فهنا أسميه وش أسميه؟ الديسندو. so in case of aortic regurgitation وش نوع المرمر؟ diastolic مرمر. وش نوع هالشيب حقها؟ ديسندو. هذا معنى الشيب حق المرمر، تمام. في بعدين عندنا البيتش، يعني اللي هي حدة الهاي بيتش ولا لو بيتش. هذا يعتمد على وش؟ يعتمد على البريشر جريدينت. متى ما كان عندي البريشر جريدينت مرة هاي بالتالي راح يصير عندي هاي بيتش مرمر. متى ما كان عندي البريشر lower pressure gradient راح يصير عندي ويش؟ راح يصير عندي low pitch مرمر. بعدين نجي الانتنسيتي عبارة عن ويش؟ انت describe how the volume، يعني قد عند المرمر كيف أقدر اسكيل من 1 إلى 6 barely audible ممكن يعني مرة ما أقدر أسمعها عدل، ممكن soft but إني أقدر أسمعها، ممكن loud اللي هذه الجريد 3، يعني في عندي grades مو مهم من 1 ل 6 بس مو مهم نحن نعرفهم. الكواليتي الكاركترستيك ستاتسا، الكواليتي اللي هو أوصف المرمر، هذه مصطلحات توصفها، يعني مصطلحات عامة، مثلا أقول هنا harsh musical، هذه مصطلحات توصف المرمر. سابع كاركترستيك اللي هي عندي response to physical maneuver. مثلا متى أسمع المرمر؟ لما أقول للبيشنت يسكر على المقبض حقه or squatting or supine position. في هذه بعض الحالات أقدر أسمع المرمر فيها بوضوح، مو لازم أدخل فيهم، من أحس هذا الكلينيكال يعني. هذا بالنسبة للمرمر على السريع. الحين إن شاء الله بندخل في الفالف structure والabnormalities حق الفالف، تمام.